سيداتي سادتي أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقدم إليكم قصيدة من السيد العشير بعنوان لا تزعجوا مصلوحتي، لا تزعجوا مصلوحتي. ألا تذكرون رفيقين حل أرض مصلوحة، سلوا آبائكم وأجدادكم أن عبد الله وأحمد. يا من رفعت رؤوس من كانوا يشتمونك ويقولون أنت مصلوحة بل منسية تبكي، نخلة مرفوعة الرأس نجن ثمارها لم تشكي، والله لو علموا من أنت لجمد الدم في أعرقهم فيصبحوا نادمين على ما قالوا فيك، بل حضارة خرجت على أيدينا فأصبحنا نتقاسموها مع من لم ندري. 45 سنة لم أرى إلا أناسا إبليس غير حالهم وجرى مجرى الدم في أفكارهم، رضوا بالجهل فجعلوا منك النسي والمنسي. شريفة حقا أنت، شريفة حقا أنت، أرضا طيبة لم ترضى بالذل. ألا تذكرون رفيقين حل أرض مصلوحة، سلوا آبائكم وأجدادكم عن عبد الله وأحمد. لا تزعجوا مصلوحتي، لا تزعجوا مصلوحتي، عاصمة الحوز والسر المخفي. أنت نور العيون وقمر الدجى، أنت شعاع الشمس ووسيلة الرجا، أنت الأم والأب ما دامت الشمس تطلع وتغرب. المصلوحي حر حر والأصل أصل. لا تزعجوا مصلوحتي، بيوتنا مبنية بتراب أرضها، مصلوحة بالنية والسنة المحمدية. سلوا آبائكم وأجدادكم عن علي أبو القاسم، ما جرى بينه وبين صاحب مصلوحة العلمية. ألا تذكرون أولياء الله، ألا تذكرون أولياء الله، كيف جعلوا أنفسهم صافية نقية خاضعة للأوامر الإلهية. فأنت مصلوحي حر مسامح كريم، فأنت مصلوحي حر مسامح كريم. لا تهتمن برزق أبدا ما دامت خزائن الله مملوءة أبدا. اسألوا أباءكم وأجدادكم عن عبد الله وأحمد، أرض طيبة لم ترضى بالذل. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.